بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله إمام النبيين، صلى الله عليه وعلى صحابته الطيبين الطاهرين، وبعد. أيها الإخوة الأحباب، نتحدث اليوم بإذن الله تعالى عن فضل الحج للشيخ أحمد أبو عيد. عناصر الخطبة: أولا فضل الحج، ثانيا أهميته، ثالثا آثاره، رابعا صور من رحمة الرسول صلى الله عليه وسلم في الحج، خامسا بشرى لمن عجز عنه. الموضوع: أولا فضله. واحد، أنه ركن من أركان الإسلام، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس، قد فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت حتى قالها ثلاثا، فقال: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ثم قال: ذروني ما تركتكم، فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فادعوه. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. 2. هو من أفضل الأعمال والقربات عند الله، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. رواه البخاري ومسلم. 3. والحج يعدل الجهاد في سبيل الله وينوب عنه لمن لا يقدر عليه ومن لا يكلف به. فعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟ قال: لا، لكن أفضل الجهاد حج مبرور. رواه البخاري. 4. والحج المبرور ليس له ثواب إلا الجنة، فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. 5. والحج المبرور سبب لغفران الذنوب، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. رواه البخاري. وعند مسلم: من أتى هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. وعند الترمذي: من حج فلم يرفث ولم يفسق غفر له ما تقدم من ذنبه. وعن عمرو بن العاص قال: لما جعل الله الإسلام في قلبي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، أبسط يمينك لأبايعك. فبسط يده فقبضت يدي، فقال: ما لك يا عمرو؟ قال: أردت أن أشترط. قال: تشترط ماذا؟ قال: أن يغفر لي. قال: أما علمت يا عمرو أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله. رواه مسلم. 6. والإكثار من الحج والعمرة ينفيان الفقر، فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة، فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. رواه الترمذي والنسائي، صحيح الترغيب والترهيب. 7. والحاج وافد على الله، ومن وفد على الله أكرمه، فعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الغازي في سبيل الله والحاج والمعتمر وفد الله، دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم. صحيح الجامع. 8. فريضة الحج دائمة مستمرة حتى بعد ظهور الفتن العظام،
فعن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليحجن هذا البيت وليعتمرن بعد خروج يأجوج ومأجوج. صحيح الجامع. فإذا قبض الله أرواح المؤمنين في آخر الزمان ولم يبق على الأرض إلا شرار الخلق الذين تدركهم الساعة وهم أحياء توقف الحج. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يحج البيت. صحيح الجامع. 9. التعجيل بالحج. وجب على كل مسلم مستطيع أن يتعجل بالحج، فقد يأتي يوم يعجز فيه عن الحج. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل، فإنه قد يمرض المريض وتضل الضالة وتعرض الحاجة. صحيح الجامع. 10. الحج زاد يتقي به العبد سخط ربه وناره ويطمع في جنته التي أعدها للمتقين. أمر الله تعالى بالتزود لهذا السفر المبارك، فإن التزود فيه الاستغناء عن المخلوقين والكف عن أموالهم سؤالا واستشراقا، وفي الإكثار منه نفع وإعانة للمسافرين وزيادة وقربة لرب العالمين. وهذا الزاد المراد منه إقامة البنية بلغة ومتاعا. أما الزاد الحقيقي المستمر نفعه لصاحبه في دنياه وأخراه فهو زاد التقوى، الذي هو زاد دار القرار والموصل لأكمل لذة وأجمل نعيم دائما وأبدا. وبهذا يلتقي الحج مع سائر العبادات في أنه زاد يتقي به العبد سخط ربه وناره ويطمع في جنته التي أعدها للمتقين. فهذه أيام الحج وأشهره واستعداد الناس للخروج إليه، فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. 11. نفي الفقر والذنوب. ربما يخاف العبد ألا يرزقه الله بمال يعلم به ولده أو يزوج به ابنته أو يقيم به بعض شأنه إن هو أنفق هذا المال في الحج، مع أن الأصل هو العكس. فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة، فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرورة جزاء إلا الجنة. سلسلة الصحيحة. ولا شك أن هذا الفهم متابعة للشيطان في وسوسته ومجانبة للحكمة في التصرف في المال، وظن سيء بالله سبحانه. فتدبر قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. فأي باب أطيب من الإنفاق في أداء فريضة الحج؟ فهل يتعظ أولو الألباب ولا يتابع الشيطان يخوفهم الفقر؟ ألا يجد ما ينفقون في تعلم أو زواج إذا أنفق في الحج؟ فالعجب لمن يؤمن بالله رازقا ثم يخاف إن أنفق ماله في فرائض الله أن يبخل عليه الله بالمال ينفقه فيما أحل الله. 12. انجذاب القلوب. جعل الله تعالى القلوب تنجذب وتتوق إلى بيته الحرام وتهوي إليه بالملايين من كل أنحاء العالم بسبب دعوة أبينا إبراهيم عليه السلام عندما قال: فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وقد تعلق قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم به كما تعلق به قبل ذلك قلب أبيه إبراهيم عليه السلام، فجعله قبلة للمسلمين يتعبد إلى الله بالتوجه إليها إلى يوم الدين.
إكراما لنبيه صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. 13. أن الله تعالى تكفل بحفظ بلده الحرام، فما قصدها ظالم بسوء إلا قصمه الله، كما فعل بأبرهة الحبشي وكتب الأمان لمن دخلها. قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. فالله سبحانه وتعالى أكد أنه لا يجوز في الحرم قتل طير أو حتى قطع شجرة، فضلا عن استهداف الأبرياء والآمنين. 14. امتثال العبد لأوامر سيده حتى ولو لم يفهم المقصود منها، فإن أفعال الحج من الإحرام والطواف والسعي ورمي الجمار والوقوف بعرفة ومزدلفة من الأفعال ما ينبئ عن امتثال العبد لأوامر سيده وإن لم يفهم المقصود من هذه الأوامر، إنما يتعين عليه الامتثال ويلزمه الانقياد من غير سؤال عن المقصود ولا طلب الفائدة والمعنى من هذه الأفعال. لذا كان من تلبيته صلى الله عليه وسلم: لبيك حقا حقا تعبدا ورقا لبيك إله الحق. ويقول سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعل من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ويقول السعدي في تفسيره: يجب أن تعظموا الإحرام بالحج وخصوصا الواقع في أشهره وتصونوه من كل ما يفسده أو ينقصه من الرفث وهو الجماع ومقدماته الفعلية والقولية خصوصا عند النساء وبحضرتهن. والفسوق هو جميع المعاصي ومنها محظورات الإحرام والجدال والمماراة والمنازعة والمخاصمة لكونها تثير الشر وتوقع العداوة. والمقصود من الحج الذل والانكسار لله والتقرب إليه بما أمكن من القربات والتنزه عن مقارفة السيئات، فإنه بذلك يكون مبرورا، والمبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وهذه الأشياء وإن كانت ممنوعة في كل مكان وزمان فإنه يتغلظ المنع عنها في الحج. 15. أنه في شهر من الأشهر الحرم، والأشهر الحرم 4 هي ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب، وقد ذكرها الله تعالى إجمالا في قوله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادي وشعبان، متفق عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: ورجب مضر الذي بين جمادي وشعبان لأن ربيعة وهم قبيلة ربيعة كانوا يحرمون شهر رمضان ويسمونه رجبا، وكانت مضر تحرم رجبا نفسه، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذي بين جمادي وشعبان تأكيدا وبيانا. 15. وجوب الحج عند الاستطاعة. إن من لم يحج بيت الله الحرام مع القدرة عليه فقد حرم خيرا كثيرا. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: قال الله: إن عبدا صححت له جسمه ووسعت عليه في المعيشة يمضي عليه 5 أعوام لا يفد إلي لمحروم. السلسلة الصحيحة. وقال تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. يقول صاحب محاسن التأويل: فعلى كل مستطيع للحج يجد إليه السبيل بأي وجه كانت الاستطاعة.
فالآية على ظاهرها. قال: وروينا عن عكرمة أنه قال: الاستطاعة الصحة. وقال الضحاك: إذا كان شابا صحيحا ليس له مال فليؤجر نفسه بأكله وعقبه حتى يقضي نسكه. فقال له قائل: أكلف الله الناس أن يمشوا إلى البيت؟ فقال: لو كان لبعضهم ميراث بمكة أكان يتركه؟ قال: لا، بل ينطلق إليه ولو حبوا. قال: فكذلك يجب عليه حج البيت. وقال مالك: الاستطاعة على إطاقة الناس، الرجل يجد الزاد والراحلة ولا يقدر على المشي، وآخر يقدر على المشي على رجليه. وقالت طائفة أخرى: الاستطاعة هي الزاد والراحلة. ويقول القاسمي أيضا في قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. هذه الآية حاذت فنون الاعتبارات عن كمال الاعتناء بأمر الحج والتشديد على تاركه ما لا مزيد عليه. فمنها أن الله تعالى جاء باللام وعلى في قوله: ولله على الناس، يعني أنه حق واجب لله في رقاب الناس لا ينفكون عن أدائه والخروج عن عهدته. ومنها أنه ذكر الناس ثم أبدل عنه من استطاع إليه سبيلا، وفيه ضربان من التأكيد: أحدهما أن الإبدال تثنية المراد وتكرير له، والثاني أن الإيضاح بعد الإبهام والتفصيل بعد الإجمال إيراد له في صورتين مختلفتين. ومنها قوله: ومن كفر مكان من لم يحج، وذلك تغليظا على تارك الحج. ومنها ذكر الاستغناء عنه، وذلك مما يدل على المقت والسخط والخذلان. ومنها قوله عن العالمين ولم يقل عنه، وما فيها من الدلالة على الاستغناء عنه ببرهان، لأنه إذا استغنى عن العالمين تناوله الاستغناء لا محالة، ولأنه يدل على الاستغناء الكامل، فكان أدل على عظم السخط الذي وقع فيه. العنصر الثاني: أهمية الحج. 1. تعظيم البيت لأنه من شعائر الله وتعظيم لله. قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. 2. تحقيق الألفة والوحدة. يجتمع المسلمون على اختلاف ألسنتهم وألوانهم وأوطانهم في صعيد واحد، يدعون ربا واحدا ويتوجهون لبيت واحد، فتتوحد الأهداف والغايات وتصبح الأمة على قلب رجل واحد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. رواه مسلم. وعن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم ويرد عليهم أقصاهم وهم يد على من سواهم. ألا لا يقتل مسلم بكافر ولا ذو عهد في عهده. رواه أبو داود والنسائي، وقال الإمام الألباني حسن. فالحج يعرض لمظاهر قوة المسلمين وشوكتهم واجتماع جندهم وإظهار شريعتهم. قال تعالى: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. 3. موافقة ما توارثه الناس عن إمام الحنفاء إبراهيم وولده إسماعيل عليهما السلام، ودعا إليه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تذكر هذه المواقف والمقامات في قول الله تعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول للناس في حجة الوداع: قفوا على مشاعركم فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم. تحقيق الألباني صحيح، رواه في المشكاة.
ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كذلك: خذوا عني مناسككم لعلي لا ألقاكم بعدها عامي هذا، رواه مسلم. 4. إعلان التوحيد الذي بعث الله به رسله وإظهاره في الأقوال والأفعال. ففي التلبية يقول الحاج: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وقد كان أهل الجاهلية يلبون بالشرك فيقولون: إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك. وفي سائر المواقف والمشاعر يتجرد العبد في توحيده سبحانه وطاعته لربه عز وجل ومبايعته للنبي صلى الله عليه وسلم، فيسير ويقف حيث أمره الله، ويحلق شعره وينحر أو يذبح هديه حيث أمر الله وشرع له، ويتابع في ذلك كله رسول الله صلى الله عليه وسلم. العنصر الثالث: آثار الحج. أولا: 1. المنافع المادية والمعنوية. قال تعالى: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ولفظة المنافع تشمل وجود المصلحة كلها سواء مادية أو معنوية، من تجارة وعلم ولقاء بالأحبة وتبادل خبرات في السياسة والاقتصاد والإعلام. وجاء في سياق آيات الحج قوله تعالى: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، ولا يتنافى كل ذلك مع نية الحج وأداء النسك الذي هو الأصل والدافع للقدوم، ولكن يسر الدين وسماحته لم تمنع الناس من قضاء مصالحهم وتحقيق مكاسبهم من خلال موسم الحج. 2. تدريب المسلم على النظام، فإن الالتزام بأداء المناسك في أوقات محددة من اليوم والليلة هو تدريب للمسلم على النظام لكي لا يكون أسير حياة يومية روتينية لا يتحمل تغييرها، ففي ذلك خروج عن الإلف والعادة لإخضاع نفسه للنظام وإحكام الشريعة. ج. التذكير. 3. التذكير بالفراق الأكبر. تعرض الحاجة إلى مفارقة الأهل والأولاد والأوطان، يذكره بالفراق الأكبر الذي لا عودة بعده إليهم، فيأخذ العبرة ويستعد لذلك اليوم. 4. تذكيره بأنه يتجرد من كل متاع الدنيا، إن خروجه متجردا من زينته وثيابه ولباسه الإحرام تذكيرا له بما يحمله من متاع الدنيا عند مفارقته لها للقاء ربه جل وعلا. 5. وقوفه بعرفة يذكره بالموقف الأكبر يوم الحشر. قال تعالى: وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. 6. تحويل العادات السيئة إلى عادات حسنة، فإن تغير حال الحاج أثناء السفر وابتهاله لربه وتقديمه القرابين لربه سبحانه وتمسكه بآداب الحج وأحكامه واجتنابه لمحظورات الإحرام والنسك، كما قال تعالى: فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. كل ذلك يؤثر على نفسه وسلوكه، وربما تحولت إلى عادات حسنة وأخلاق حميدة تلازمه طيلة حياته بعد أن تذوقها ووجد حلاوتها خلال موسم الحج. العنصر الرابع: صور من رحمة الرسول صلى الله عليه وسلم في الحج. وفي حجته الوحيدة ظهرت آيات رحمة النبي صلى الله عليه وسلم تترى، فمن دلائل رحمته بالحجاج في هذه الحجة أولا أنه كان يعلم أن مناسك الحج غير مشهورة بين الناس، بين الناس كمناسك الصلاة والصيام، وذلك لأن الحج لا يتكرر إلا قليلا، وقد لا يتكرر أبدا في حياة الإنسان. ولذلك أولا كان يقبل صلى الله عليه وسلم بتغييرات في ترتيب المناسك ولا يلوم أبدا فاعليها. من ذلك ما رواه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما من أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف على راحلته فطفق ناس يسألونه، فيقول القائل منهم: يا رسول الله،
إني لم أكن أشعر أن الرمي قبل النحر فنحرت قبل الرمي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فارمي ولا حرج. وقال آخر وطفق آخر يقول: إني لم أشعر أن النحر قبل الحلق فحلقت قبل أن أنحر فيقول: انحر ولا حرج. قال: فما سمعته يسأل يومئذ عن أمر مما ينسي المرء ويجهل من تقديم بعض الأمور قبل بعض وأشباهها، إلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا ذلك ولا حرج. 2. النوم في المزدلفة. فمن دلائل رحمة النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بالحجاج أنه نام بعد وصوله وصلاته للمغرب والعشاء جمعا، وذلك إلى صلاة الفجر، ولم يرد عنه أنه صلى هذه الليلة قياما ولا صلى وترا. فعن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول: دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بالشعب نزل فبال ثم توضأ ولم يسبغ الوضوء، فقلت له: الصلاة؟ قال: الصلاة أمامك. فركب، فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت العشاء فصلاها ولم يصل بينهما شيئا. صحيح مسلم. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم بالمسلمين، فهو يعلم مدى المشقة التي كانت فيه في يوم عرفة والدفع من عرفة إلى المزدلفة، فأراد أن تكون سنته التي يقلده فيها من في المزدلفة هي النوم الهادئ المريح غير المقطوع باستيقاظ أو صلاة. 3. ترك المزدلفة قبل الفجر لرمي الجمرات رحمة بالضعفاء. فمن دلائل رحمة النبي صلى الله عليه وسلم في الحج أنه أذن للضعفاء أن يتركوا المزدلفة ليلا قبل الفجر لكي يدركوا الجمرات قبل الازدحام. تقول عائشة رضي الله عنها: نزلنا المزدلفة فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حطمة الناس، وكانت امرأة بطيئة، فأذن لها فدفعت قبل حطمة الناس، وأقمنا حتى أصبحنا نحن، ثم دفعنا بدفعه، فلأن أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت سودة أحب إلي من مفروح به. رواه البخاري. أي أن السيدة سودة رضي الله عنها استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم أن ترمي الجمرات قبل أن يقوم بقية الحجيج في الفجر يرموا الجمرات خشية الازدحام لأنها امرأة بطيئة. 4. رمي الجمرات بحصى صغير. فعن جابر ابن عبد الله رضي الله عنه يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم رمى الجمرة بمثل حظى الحذف، رواه مسلم، بمثل حصى الخزف، رواه مسلم. والخزف أي الحصى الصغير في حجم حبة الفول، وهذا الحجم الصغير حتى لا يؤذي إنسانا حتى ولو كان بطريق الخطأ. إن تتبع رحمة النبي صلى الله عليه وسلم في حجته يصعب لأن ذلك يتطلب منا أن نتناول الحج بكاملها، فقد كانت كلها رحمة، وهذا ليس مستغربا مع كون الحج مشقة، لأن الله تعالى ما كلف أمرا إلا ووضع في الإنسان من الطاقة والقدرة ما يمكنه من فعله. فإذا كان المطبق والمعلم مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم في رحمته ورأفته، صار الأمر ميسورا وسهلا إن شاء الله. وصل اللهم على الذي قلت في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. العنصر الخامس والأخير: بشرى لمن عجز عن الحج. توجد عدة أمور لو فعلها المسلم لكان له أجر كبير كأجر الحاج والمعتمر، نذكر بعضا منها. 1. الجلوس لذكر الله تعالى من الفجر حتى طلوع الشمس، وللمسلم أن يغتنم مثل أجر الحاج. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى
تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. صحيح الجامع. 2. الخروج لصلاة مكتوبة أو لصلاة الضحى. فعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة فأجره كأجر الحاج والمحرم، ومن خرج إلى تسبيح الضحى لا ينصبه إلا إياه فأجره كأجر المعتمر، وصلاة على إثر صلاة لا لغو بينهما كتاب في عليين. صحيح الترغيب والترهيب. 3. حضور مجالس العلم. فعن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان له كأجر حاج تاما حجته. صحيح الترغيب والترهيب. 4. العمرة في رمضان. فعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن عمرة في رمضان تعدل حجة. متفق عليه. أيها الأحباب، من فاته التجرد من الملابس بالإحرام فليزهد في الدنيا وليترك الحرام، ومن فاته أن يلبي بلسانه فليلزم وليلبي بجنانه، ومن فاته أن يطوف ببيت الرحمن فليطف بقلبه في رياض القرآن، ومن فاته السعي والمبيت بمنى فليسعى في الخير وليسعى طائعا هاهنا، ومن فاته الوقوف بعرفة فليقم بحقه الذي عرفه، ومن فاته الذبح بمنى فليذبح هواه هاهنا وقد نال المنى، ومن فاته رمي الجمار فليعص شيطانه وليزل عن كاهله الأوزار، ومن فاته أن يحلق شعره بالأمواس فليزل ما في قلبه من أدناس، ومن فاته الذكر والدعاء بالمشعر الحرام فعليه بهما بالسحر والناس نيام. يقول الشاعر: إليك إلهي قد أتيت ملبيا، فبارك إلهي حجتي ودعائي، قصدتك مضطرا وجئتك باكيا، وحشاك ربي أن ترد بكائيا، كفاني فخرا أنني لك عابد، فيا فرحتي إن صرت عبدا مواليا، أتيت بلا زاد وجودك مطمعي، وما خاب من يهفو لجودك ساعيا، إلهي قد حضرت مؤملا خلاص فؤادي من ذنوبي ملبيا. اللهم هيئ لنا حج بيتك الكريم، وتقبل منا ومن سائر المسلمين، وارفع عنا الآثام والذنوب، وتقبل منا واقبلنا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. نسألكم الدعاء نسألكم الدعاء نسألكم الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.